بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم على قناة فرونسي سامبل. إذا حلقة اليوم غادي نهضروا على واحد الدرس اللي هو مهم بزاف ديال ناتير اي فونكسيون دي مون. هاد الدرس اللي بزاف كيدوخو فيه، ولكن اليوم غادي نحاولوا نبسطوه مزيان باش تفهموه ان شاء الله. نعطيو واحد ليكزامبل. مون بوتي فخير غونتر او سي بي. مون بوتي فخير الاخ ديالي الصغير غونتر او سي بي، يعني دخل سي بي. سي بي هو القسم الاول ولا المستوى الاول. اذا هذا اللي سوليني نعطيو لا ناتير ديالها، كنقولو جروب نومينال. اذا الطبيعه ديالها او لا ناتير ديالها جروب نومينال، مجموعه اسميه، لقاش كتكون لنا من ديتيرمينو بوزيسيف بليس ادجيكتيف بليس نون. وبالنسبه لا فونكسيون ديالها سيجي دي فيرب. لو سيجي سي سولوي كي في لاكسيون، يعني هو اللي كيدير لاكسيون. اذا شكون اللي دخل سي بي؟ مون بيتي فخير الاخ ديالي الصغير. اذا هذا هو لو سيجي اللي كيدير لاكسيون ديال لو فيرب غونتخي. اذا هذه اللي سوليني لا ناتير ديالها جروب نومينال، لا فونكسيون ديالها سيجي دي فيرب. اذا غادي نحاولوا في هذا الدرس نفهموا هادشي مزيان ان شاء الله. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. نبداو بلا ناتير. اذا la nature ou classe grammaticale d'un mot est sa fiche d'identité telle qu'on la trouve dans nos dictionnaires. La nature ou la tabia ou classe grammaticale d'un mot est sa fiche d'identité، يعني بطاقة التعريف ديالو. إذا la nature هي البطاقة ديال التعريف ديال ديك الكلمة اللي كناناليزيوها، اللي كنديرو ليها التحليل. telle que l'on trouve dans nos dictionnaires، كيف ما كنلقاوها في لو ديكسيونير. يعني ملي كتحلو ديكسيونير ديالكم كتلقاو وحدها لا ناتير دي مون، هي اللي غادي نشوفو هنا. on peut trouver la nature d'un mot dans le dictionnaire. Elle est généralement indiquée par une abréviation. يعني كنلقاو لا ناتير الطبيعة ديال الكلمات في لي ديكسيونير كتكون مكتوبة بلي زابريفياسيون، الاختصارات. باغ اكزومبل شوك. شوك هي الصدمة، كنلقاو قدامها هاد ان بوا ام اللي كتعني نون ماسكيله، اسم مذكر. ان بوا ام كتعني نون ماسكيله، يعني اسم مذكر. يعني هذه هي لا ناتير ديال هاد الكلمة شوك. الا لقيتو ان بوا اف كتعني نون فيمينين. سوسي. سوسي هي برونون ديمونستراتيف. برون كتعني برونون، ديم كتعني ديمونستراتيف. سوسي est un pronom démonstratif. Rapidement. Rapidement هي كتلقى وحدة اد دي في كتعني adverb. adverb. Bondir. Bondir في كتعني verb. point entre كتعني intransitif. في point entre كتعني verb intransitif. Profond. Profond كتلقى وحدة اد دي جي كتعني adjectif qualificatif أولا adjectif. De prep. pré كتعني préposition. اذا هادو غير دي زيكزامبل قلال باش تعرفوا كيفاش تقراو لي زابريفياسيون في لي ديكسيونير. يعني لا ناتير ديال لا ناتير دي مون كتلقاهم في لي ديكسيونير. الا بغيتو تعمقوا مزيان غادي تلقاو وحدهم هاد لي زابريفياسيون. اذا هاد لا ناتير هي الطبيعه، هي فيش ديدونتيتي، هي بطاقه تعريف ديال ديك الكلمات اللي كناناليزيوهم. لا ناتير كتلقاهم في لي ديكسيونير معرفين بلي زابريفياسيون بحال ما كدا. Beaucoup de mots ont plusieurs natures, c'est-à-dire qu'ils peuvent changer de classe grammaticale. Cela dépend de leur fonction dans les phrases où ils sont utilisés. يعني بزاف ديال الكلمات عندهم بزاف ديال لي ناتير، يعني كتبدل لا ناتير ديالهم. cela dépend de leur fonction dans les phrases où ils sont utilisés. يعني كنعطيوها لا ناتير على حساب لا فونكسيون اللي تحطات فيه في لا فراز. يعني نفس الكلمه ممكن تبدل ليها لا ناتير ديالها، كما كنشوف هنا في لي زيكزامبل. il y a une voiture bleue. il y a une voiture bleue، يعني كاينه واحد السياره زرقاء. بلو هي زرقاء. بلو est un adjectif épété dénomme voiture. يعني هنا في هاد لوكا ديالنا الاول بلو هي adjectif. adjectif يعني الناس كتوصف لنا لا فواتير. لا فواتير كي داير اللون ديالها زرق، اذا السياره لونها ازرق. اذا في هاد لوكا الاول كنلقاو باللي راه بلو راه ادجيكتيف، لا ناتير ديالو ادجيكتيف. لا فونكسيون ديالو اي بي تي دي نون فواتير.
لا فونكسيون ايبيتيت. حنا عندنا دابا الغرض بلا ناتير، اذا بلو لا ناتير adjectif. Le deuxième exemple, le bleu est sa couleur préférée. الأزرق لونها المفضل. إذا هنا bleu نفس الكلمة bleu. هنا bleu est un nom. في هاد لوكا الثاني bleu عندنا هي لو nom. لا فونكسيون ديالو sujet des verbes être. عندنا هنا le bleu هو لو sujet. إذا لا ناتير ديال bleu non. هنا كتعدنا لا ناتير ادجيكتيف، هنا لا ناتير نو. اذا نفس الكلمه كتبدل لا ناتير ديالها على حساب لا بوزيسيون فين حطيناها. هنا المره الاولى حطيناها ادجيكتيف، هنا هاد المره كانت عندنا نو، يعني لا ناتير كتبدل. نشوفوا ليكزومبل الثاني. il marche devant moi. il marche devant moi. في هاد ليكزومبل كنلقاو devant بلي راها بريبوزيسيون. il introduit le pronom moi، يعني كتسبق pronom moi هو pronom. اذا هنا في هاد لوكا كنلقاو بلي راه devant راها بريبوزيسيون. لوكا الثاني marcher devant. devant est un adverbe complément de lieu. اذا هنا في الاول كانت عندها لا ناتير بريبوزيسيون، في لوكا الثاني لا ناتير adverbe. لا ناتير كتبدل على حساب لا فونكسيون اللي تحطات فيه في لا فراس. ندوزو دابا لا فونكسيون الوظيفة. هنا درنا 3 ديال لي ديفينيسيون، غتكتبو نتوما اللي جاتكم ساهلة باش تفهموها. لا ديفينيسيون الأولى dans une phrase le mot a une fonction. La fonction dépend de la place des mots dans la phrase et des rôles qu'il joue par rapport aux autres mots. Dans une phrase يعني في الجملة le mot a une fonction، يعني في أي جملة كيف ما كانت، أي كلمة خديناها من ديك لا فراز، ديك الكلمة راه عندها واحد لا فونكسيون اللي كتلعبو في ديك لا فراز. La fonction dépend de la place des mots dans la phrase et du rôle qu'ils jouent par rapport aux autres mots. يعني في واحد الجملة أي كلمة كيف ما كانت عندها واحد الوظيفة، عندها واحد لا فونكسيون، وديك لا فونكسيون كنعطيوها ليها على حساب البلاصة اللي محطوطة فيها في الجملة. إذا كنعطيو لا فونكسيون على حساب البلاصة اللي تحطات فيه في لا فراز، وشنو لو رول ديالها، الوظيفة ديالها في ديك لا فراز. يعني كل كلمة كتلعب واحد الدور تما في لا فراز، داك الدور اللي كتلعبو تما في ديك لا فراز هذيك هي لا فونكسيون. الديفينيسيون الثانية la fonction d'un mot correspond au rôle qu'il joue dans la phrase. La fonction d'un mot الوظيفة ديال ديك الكلمة كتناسب كتناسب مع الدور ديالها اللي كتلعبو في ديك لا فراز. Il change donc selon son rôle et réclame d'être analysé. La fonction كتناسب مع الدور اللي كتلعبو في ديك لا فراز. شنو الدور ديالها في ديك لا فراز؟ يعني هذيك هي la fonction. La fonction d'un mot et le rôle qu'il occupe dans la phrase, elle peut changer selon le contexte. La fonction الوظيفة ديال الكلمة هو الدور اللي كتلعبو في الجملة كتغير، il peut changer selon le contexte، يعني كتغير على حساب الكونتكست ديال ديك لا فراز. اذا اون جينيرال لا فونكسيون هو الدور ديال ديك الكلمة في ديك لا فراز. اذا كنظن ديفينيسيون سهلة بسيطة. ندوزو ليكزامبل. لا في مونج دي بوم دون لا كويزين. البنت تأكل التفاحة في المطبخ. لا في مونج دي بوم دون لا كويزين. اذا لا في بالنسبة للناتير ديالها نقدروا نقولوا هذه كاملة جروب نومينال، مجموعة اسمية جروب نومينال. إلا بغينا ناناليزيو ديك جروب نومينال كنقولوا لا بلي راه ارتيكل ديفيني أو لا ارتيكل فيمينا سانغوليي، وفي سي ان نون فيمينا. في سي ان نون فيمينا، لا ارتيكل فيمينا سانغوليي أو لا ارتيكل ديفيني. بالنسبة لا فونكسيون ديالها في لا فراز عندي كيف في لاكسيون كتشير أو لا كتبين شكون كيدير لاكسيون. كي مونج لا بوم دون لا كويزين. لا في كي مونج دي بوم دون لا كويزين. اذا لا في هي اللي كدير ديك لاكسيون. الوغ هنا كنعطيوها لا فونكسيون سيجي لحقاش هي اللي كدير لاكسيون. عندنا لاكسيون هي ديال مونجي، شكون اللي كيدير لاكسيون؟ لا في. اذا لا في هي لو سيجي. مزيان. اذا لا ناتشير كنقولوا لا الطبيعة ديالها أو لا بطاقة التعريف ديالها لا ارتيكل فيمينا سانغوليي، في نون فيمينا. بالنسبة لا فونكسيون راه هي اللي كدير لاكسيون، اذا هي لو سيجي ديال لو فيرب. مونج سي ان فيرب. لا فونكسيون كنقولوا فيرب حتى هي. ديبون جروب نومينال. إلا بغينا ناناليزيو ديك جروب نومينال دي ارتيكل فيمينا بلوريال أو لا ارتيكل انديفيني، بون نون فيمينا بلوريال. هادي لا ناتير ديالها، بطاقة التعريف ديالها. إذا article féminin pluriel أو لا article indéfini non féminin pluriel. La fonction ديالها الوظيفة ديالها في الجملة il complète le verbe et répond à la question
كوا ملي كتجاوب il mange quoi il mange quoi il mange des pommes إذا des pommes c'est un COD car il répond à la question quoi يعني كتجاوب لنا على واحد السؤال ديال quoi la fille mange quoi des pommes إذا des pommes c'est un COD إذا لا فونكسيون ديالها COD سبق لنا ديجا شرحنا هاد الدرس ديال COD إلا بغيتو تزيدو تفهموا الدرس مزيان غادي تلقاو رابط المقطع في أسفل الفيديو في خانة الوصف إذا لا فونكسيون ديالها COD إذا des pommes عندها لا فونكسيون COD dans la cuisine dans la cuisine إلا عندنا بديلنا بريبوزيسيون كنقولو هادي كاملة جروب بريبوزيسيونيل إلا بغينا ناناليزيو كتر نقولو دون بلي راه بريبوزيسيون لا article défini أو لا article féminin singulier cuisine non féminin singulier إذا هادي هي لا ناتير ديال dans la cuisine بالنسبة لا فونكسيون précise le lieu et répond à la question où يعني كتحدد لنا المكان وكتجاوب على لا كيسيون او اذا ملي كتجاوب على هاد لا كيسيون او هي كومبليمون سيركونسانسيال دو ليو لا في مونج دي بوم او يعني فين كتاكل هاد لي بوم فين كتاكل التفاح il mange où dans la cuisine dans la cuisine il répond à la question où اين ملي كتجاوب لنا على لا كيسيون او سي ان كومبليمون سيركونسانسيال دو ليو اذا هذا اكزامبل ديال لاناليز بالنسبه للدرس ديال لي كومبليمون سيركونسانسيال حتى هو سبق لنا ديجا شرحناه الا بغيتو تزيدو تعمقوا اكثر في الدرس غادي تلقاو رابط المقطع في قناه الوصف اسفل الفيديو اذا هذا كان اكزامبل ديال اناليز ديال انفراز كنتمنى تكونوا فهمتوها مزيان دابا ندوزو نتعمقوا في الشرح ديال لا ناتير اذا لا ناتير سوا كتكون مو فاريابل كلمه متغيره اللي كتغير مو ان فاريابل غير متغيره الكلمات اللي كيتغيروا كيكونوا بار اكزومبل دي نون اسماء ديزيني ان اوبجي كتوصف لنا شي اوبجي شي شيء كيف ما كان بار اكزومبل sac c'est un nom une personne par exemple كنقولوا un enfant c'est un nom اولا une idée فكره le bonheur السعاده اذا bonheur راه نون هادو ce sont des natures bonheur اولا enfant اولا sac عندهم لا ناتير نون عندنا ديتيرمينون محددات devant le nom précise le genre et le nombre le une vaut certains هادو دي زيكزامبل ديال لي ديتيرمينون اذا لي ديتيرمينون كيكونوا قبل الاسم devant le nom il précise le genre et le nombre كتحدد لينا le genre soit masculin او لا féminin مذكر او لا مؤنث et le nombre singulier او لا pluriel singulier مفرد يعني واحد pluriel بزاف ممكن تكون كذلك adjectif qualificatif il donne une caractéristique au nom كتعطينا واحد المميزات لذاك لو نون الاسم par exemple puissance glaciale ce sont des adjectifs كيوصفوا لينا داك لو نون هادو دي زيكزامبل ديال adjectif qualificatif pronom remplace le nom par exemple je le la celle qui هادو كيغومبلاسيو لو نون كنسميوهم pronom verbe désigne l'action ou l'état إذا لي فيرب الأفعال عندنا جوج ديال الأنواع عندنا دي فيرب داكسيون اللي كيديروا شي اكسيون اي فيرب ديتا اللي كيعبروا الحاله سو كونجيك اتر افوار بوجي سافوار غريزيي هادو دي زيكزامبل ديال لي فيرب لي مون ان فاريابل اللي ما كيتغيروش الكلمات اللي ما كتغيرش بار اكزومبل لي زادفيرب نيونس لو سونس دان مون كتكمل لنا المعنى ديال ديك الكلمه بار اكزومبل ne pas très peu vraiment sincèrement هادو سو سون دي زادفيرب اذا هادو مو ان فاريابل ما كيتغيروش بريبوزيسيون ا دون par pour envers avec de sans sous chez derrière sur كاين بزاف المهم هادو غير دي زيكزامبل قلال préposition اذا هادو عندهم لا ناتير préposition ما كيتغيروش conjonction de coordination هادو كيكونوا سبعه mais ou et donc or ni car اذا هادو هما دي conjonction les conjonctions de coordination كيكونوا سبعه conjonction de subordination que puisque avant que etc. Interjection exprime un sentiment كيعبروا على واحد لو سونتيمون par exemple او ان اي هادو دي انترجيكسيون اللي كيعبروا على واحد لو سونتيمون اونوماتوبي ترادوي ان بروي كترجم لنا واحد الضجيج كنلقاوه par exemple في لي رومون في دي تيكست كراك بوم درينك اوب يعني هادو كيعبروا على واحد الصداع واحد البروي كاين عندنا كنتمنى تكون فهمتوا مزيان لي ناتير دوزو دابا لي فونكسيون
Les fonctions soit كتكون par rapport au verbe complète le verbe non supprimable non déplaçable il complète le verbe كتكمل le verbe المعنى ديال le verbe non supprimable يعني كتكون أساسية في la phrase non déplaçable ما يمكنش نبدلو لها البلاصة ديالها كتكون par exemple من بعد le verbe كتبقى ديما من مور le verbe يعني ما يمكنش نديروها قبل le sujet أو لا قبل le verbe par exemple le sujet قراية زوينة lire est agréable إذا lire عندنا لا فونكسيون سيجي يعني lire جاتنا في الأول هنا كتكون قبل لو فيرب ما يمكنش نقولو اي اغريابل lire ما يمكنش نبدلو لها البلاصة أولا نسيبريميوها نقولو اي اغريابل يعني نو سيبريمابل يعني ما يمكنش تسيبريما وما يمكنش نو ديبلاسابل ما يمكنش تغير البلاصة ديالها إذا lire عندها لا فونكسيون سيجي Je suis en vacances. إذا لو جو عندها لا فونكسيون سيجي جو ما يمكنش نسيبريميوها نقولو سوي اون فاكونس اولا نديبلاسيوها نقولو سوي اون فاكونس جو اولا سويج اون فاكونس يعني ما يمكنش ديبلاسا هادو دي زيكزامبل ديال لا فونكسيون سيجي دابا لا فونكسيون سي او دي اولا سي او اي كومبليمون دوبجي ديريكت اي كومبليمون دوبجي انديريكت لو شا مونج دي كروكيت لو شا مونج كوا Le chat mange des croquettes. Des croquettes. عندها la fonction COD complément d'objet direct. Elle téléphone à qui? Elle téléphone à sa mère. إذا كتصل بالأم ديالها. À sa mère عندها la fonction COI complément d'objet indirect. Tu veux que je vienne? Tu veux quoi? Tu veux que je vienne? إذا que je vienne عندها la fonction COD. Il complète le verbe. Complément d'agent. Complément d'agent كنلقاوها في la phrase passive. يعني الجملة المبنية للمجهول. Je serai reçu par le directeur يعني غادي تستقبل من طرف المدير par le directeur إذا لو ديريكتور عندنا هو كومبليمون داجون يعني غادي تستقبل من طرف المدير لو ديريكتور la fonction complément d'agent tu seras reçu par celui que tu voulais voir غادي تستقبل من طرف هذاك اللي بغيتي تشوف إذا par qui que tu voulais voir إذا هادي celui que tu voulais voir هي complément d'agent هادي هي complément d'agent La fonction attribue. La fonction attribue. Mon loisir préféré est la lecture. Mon loisir préféré الهواية اللي كنديرها في وقت الفراغ ديالي المفضلة هي القراءة. L'attribut هي la lecture كتكون عندنا ديما من بعد verbe d'être. Les verbes d'être عندنا le verbe être. إذا هادشي اللي من بعد le verbe être هو l'attribut. L'attribut كنقولو attribut أو la attribut du sujet. إذا la lecture هي attribut. La lecture. Elle est absent. Absent. إذا absent هي l'attribut. جات عندنا من بعد le verbe d'être اللي هو le verbe être. إذا absent هي l'attribut. إذا هنا نقدرو نقولو بالنسبة لا ناتير groupe nominal عندنا article défini plus nom هادي لا ناتير وبالنسبة لا فونكسيون ديالها attribut. La lecture عندها لا فونكسيون attribut. Absent. Elle est absent. نقدرو نقولو absent عندها لا ناتير adjectif وبالنسبة لا فونكسيون attribut. attribut كنقول attribut لحقاش كتجي من بعد le verbe d'être اللي هو هنا le verbe être. Mon vœu le plus cher est que vous ayez votre brevet يعني الأمنية ديالي العزيزة هي تاخدو brevet ديالكم يعني تحصلوا على الشهادة ديالكم brevet هي الشهادة que vous ayez يعني باش تحصلوا إذا l'attribut هي اللي من بعد le verbe être عندنا أي إذا هذه كاملة attribut que vous ayez votre brevet إذا هذه كاملة attribut du sujet mon vœu le plus cher إذا attribut هي que vous ayez votre brevet هذه كاملة attribut du sujet إذا هادو كتكون عندهم علاقة مع le verbe دابا نشوفو par rapport au nom عندهم علاقة مع le nom par exemple épithète le chien vendu par mes parents est un caniche إذا le chien vendu هو l'adjectif épithète. إذا vendu c'est un adjectif. Il complète le nom. Il complète le nom. عندنا le nom هو le chien. Vendu c'est un adjectif épithète. إذا vendu نقدرو نقولو بالنسبة لا ناتير c'est un adjectif بالنسبة لا fonction épithète. Épithète لاقاش il complète le nom. عندنا le nom هو le chien. Vendu adjectif complète le nom. Vendu الكلب اللي تباع من طرف مي باغو الآباء ديالي إذا كانيش هو كانيش إذا فوندي سي ان إبيتيت كومبليمون دي نون عندنا ان بول اون كاشمير
لو نو عندنا هو ان بول. اون كاشمير سي ان نو، سي ان كومبليمون دي نو. متمم الكلمة. اون كاشمير سي ان نو، اون كاشمير سي ان كومبليمون دو نو. بالنسبة لا فونكسيون ديالو نقدرو نقولو غروب بريبوزيسيونيل. ناناليزيو كتر بريبوزيسيون اون بريبوزيسيون كاشمير نو. إذن اون كاشمير عندها لا فونكسيون كومبليمون دي نو. لو تران دو 8 heures. لو تران دو 8 heures. إذن لو نو عندنا هو لو تران دو 8 heures كومبليمون دي نو. كتكمل لينا الكلمة لو تران دو 8 heures. لون دون جو te parle، الرجل الذي أتحدث لك عنه. إذن لون هو لو نو، دون جو te parle هو كومبليمون دو نو، il complète لو نو، كتكمل لينا الكلمة دون جو te parle. إذن سي ان كومبليمون دو نو. إذن هادو بارابور أو نو. عندنا بارابور على فراز، أولا نقدرو نحسبوها بارابور أو فيرب. il complète la phrase supprimable et déplaçable. يعني في الأول كنا شفنا بلي راها نو سيبريمابل اي نو ديبلاسابل كتكون أساسية في لا فراز. هادو يقدرو يتسيبريماو، يعني نقدرو نسيبريميوهم نمسحوهم أولا نديبلاسيوهم البلاصة ديالهم. هما كومبليمون سيركونسونسيال. باغ اكزومبل demain dès l'aube à l'heure où Blanchet l'accompagne je partirai. الأساسية في لا فراز هي هادي جو بارتيغي، غادي نخرج غادي نمشي جو بارتيغي. ما تبقى كلشي نقدرو نسيبريميو ونقدرو نديبلاسيو ليه البلاصة. إذن هادو كاملين دي كومبليمون سيركونسونسيال، يعني هادو كاملين نقدرو نسيبريميوهم ونديبلاسيوهم من بلاصتهم، يعني نقدرو نبدلو لهم البلاصة ديالهم. اولا ديالوب نديروها هي الاولى ديالوب دوما، يعني نقدرو نبدلو لهم البلايص ديالهم ونقدرو نسيبريميوهم ما كيكونوش اساسيين. إذن هادو لي كومبليمون سيركونسونسيال سوا دو طون دو ليو دو مانيير دو بيس دو موين دو كوز، هادو كاملين كيكونو ماشي اساسيين في لا فراز. إذن هادو كاملين من لهنا من دوما حتى لا كومباني هادو كاملين دي كومبليمون سيركونسونسيال. جو بارتيغي عندنا جو لا فونكسيون سوجي، بارتيغي هو لو فيرب جو بارتيغي. ما تبقى دي كومبليمون سيركونسونسيال. إذن حتى لهنا كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان الدرس. بالنسبة للتمارين ديال هاد الدرس غادي تلقاوه فيديو آخر، باش ما نطولوش الفيديو غادي تلقاوه فيديو آخر، غادي تلقاو الرابط ديال المقطع في قناة الوصف أسفل الفيديو. إلا عندكم أي اقتراح أو أي تساؤل حطوه في تعليق وغادي نجاوب كلشي إن شاء الله. وحد موفق للجميع.